ما معنى اسم سهيلة؟ سهيلة هي اسم علم عربي أصيل، وهو مؤنث ومذكره سهيل، ويصلح استخدامه للمذكر والمؤنث، ومعناه نجم، وقيل إن عند طلوع هذا النجم تنضج الفاكهة، وينقضي القيد، ويعد من النجوم اليمانية، وهو تصغير سهل من الفعل سهل، وجاء في لسان العرب في مادة سهل، السهل أرض سهلة ضد الجبل. ورجل سهل الخلق والسهولة نقيض الحزونة، والتسهيل بمعنى التيسير، والتساهل تعني التسامح، واستسهل الأمر الذي كان سهلا، إلى أن وصل صاحب اللسان إلى تصغيرها سهيل وهي النجم، ويكتب اسم سهيل باللغة الإنجليزية هكذا. من الأسماء التي لها نفس معنى اسم سهيلة هي سهيل، سهل، فرقد، ثريا، هذه كلها لها نفس معنى اسم سهيلة. أما من الشخصيات المشهورة التي تحمل اسم سهيلة فنرى سهيلة فرحات، وسهيلة بن لشهب، وسهيلة معلم، الممثلة الجزائرية الشهيرة.